ترى بقى الهانم موجوده ولا بره ومقعدني على الفاضي؟ جاي حالا يا اخويا ما تقلقش. انا عايزك بس تهدى كده وتمسك اعصابك وتراعي عقدتها. يا دي النيله على العقده اللي عقدتني في عيشتي دي. هي عقده ايه دي يا اخويا؟ بعدين يا تفيده بعدين. روحي اعملي كوبايه نعناع لسعد علشان يهدي اعصابه. يلا. حاضر يا اخويا من عيني عن اذنكم. منور يا سعد. انت ايه اللي جابك؟ رشا، سعد عرف غلطته وجاي يصالحك. اطلع بره. عيب يا رشا، ده بقى انا كان في بيتك. ما انا كنت في بيته، كان عمل لي ايه؟ رشا طردني زي الكلبه وما هنش عليه حتى يبص عليا من ورا الشباك. ده طلع غدار وملوش امان. رشا انت اللي وصلتيني لكده. انت بتتكلم ليه دلوقتي؟ انا مش طردتك، انت ما عندكش دم. اطلع بره يا بني ادم. عاجبك كده يا عمي؟ عيب عيب يا رشا، تطردي من بيتك. زعلت قوي اني طردتك. امال انا اعمل ايه اللي اتلطمت في الشارع لحد ما عرفت اوصل لاهلي؟ خلاص بقى يا رشا يا بنتي، ايه الجواز يا ما بيحصل فيه مشاكل؟ قولي لها يا طنط. وبعدين هي اللي ابتدت لما بقت تاخد الحبوب من ورايا. عايز نخلف منك علشان لما تطلع عن شعورك تطردنا انا وابنك في الشارع؟ انا لا يمكن اعمل كده طبعا. عشان انت عملت كده فعلا. انت اللي خرجتيني عن شعوري. وانا اضمن منين ان انت ما تخرجش عن شعورك تاني. بقول لك ايه يا رشا، جوزك عنده حق، من حقه انه يخلف يا بنتي. وبصراحه بقى لو انت خايفه من الحمل والولاده كان لازم تصحيه وتقولي له قبل ما تاخدي حبوب منع الحمل. والله عندك حق يا عمي، انا كل اللي مضايقني انها عملت كده من ورايا، لكن لو كانت قالت لي انا كان ممكن اقدر ظروفها. اديك دلوقتي عرفت كل حاجه. يلا بقى على فيلتكو وانتوا متفقين. متفقين على ايه ان شاء الله؟ على انك تحملي وتجيبي لنا بيبي. ده لا يمكن يحصل ابدا. وده بقى لا يمكن يحصل بسبب خوفك من الحمل والولاده ولا بسبب خوفك مني؟ الاول كان بسبب خوفي من الحمل، لكن دلوقتي بسبب خوفي منك عشان طلعت غدار وملكش امان. ربنا يسامحك يا شيخه، انت ربنا وحده اللي يعلم انا بحبك قد ايه. خلاص يا رشا بقى، الراجل جاي يصالحك سامحيه، والمسامح كريم. والله انا ممكن اسامحه بس بشرط. ايه هو؟ يكتب لي الفيلا بتاعته باسمي. ايه؟ اكتب لك الفيلا باسمك؟ عشان لو خرجت عن شعورك ما تعرفش تطردني انا وابني في الشارع. يعني هتحملي وتجيب لنا بيبي؟ والله لو حقق لي شرطي هحمل. ايه؟ قلت ايه يا سعد؟ بس ده كتير قوي. معقولة يا سعد؟ تستكتر على ابنك حبيبك دناك حتة فيلا ما راحت ولا جت؟ لا طبعا، بس انا بص، انا ممكن اكتب لك شقتنا القديمه باسمك عشان لو خرجت عن شعوري لا قدر الله تروحي تقعدي فيها. الفيلا يعني الفيلا، عشان لو خرجت عن شعورك لا قدر الله تلم شنطك وتطلع بره فيلتي.